هيونداي شركة حديثة وحبت تستثمر بالمستقبل، بالشباب اللي هو مستقبل لبنان. برنامج كامل وبيستحقوا ك startups نساعدهم، ندعمهم ونضوي عليهم. إذا ما استخدمت كل القدرات والإمكانيات اللي عندي إياها بكون أنا إنسان فاشل. يلي ما بيلحق حلمه بخطر بكتير. هيونداي Startup Competition لحد 7 المساء على LBCI وال LDC.